السلام عليكم، شلونكم شباب؟ ان شاء الله طيبين. وياكم اخوكم علي الشعراء، واليوم رجعنا لكم بحلقة جديدة تختلف عن باقي الحلقات. حلقة ما داخل انا بحسابي، اعرف اني ما ناشر صار لي هواي، مشتاق لكم كلش هواي، راسلوني هواي شباب، اشكر كل شخص راسلني بالفيس، راسلني بالقناة، راسلني، اشكر كل شخص. هسه مثل ما تشوفون اخوي عبوسي واخيرا حصل له جمع نسور، يعني كان ما يلزم روحي، اول ما يحصل نسور يفتح صندوق، حصل روحه جمع له نسور وفتح، وحصل server ضعيف بالفعالية كيمونو، وفتح نوفل فاخر، حصل المركز الثامن بفعالية كيمونو. هو اول ما دخل حصل المركز الاول وفرح، بس ما دامت الفرحة، اجوا ذولا هسه مثل ما شفتوا 200 حزمة، والثاني 90 والثالث 88، يعني ابد ما صار له مجال يفتح ويحصل. انتم مثل ما تشوفون هسه مستوى 100 حصل الدرع ومرتاح. شوف هسه، يراسلون شلون فتح، شلون بلقي server ضعيف، شلون هيجي. شباب، ال server شلون تطلع لك server ضعيف، تدخل على قناتي، اكو انا ناشر فيديو عن فيديو شلون تحصل، هن الفيديو هن شلون تدخل server ضعيف فعالية اونو او كيمونو. تلقون الاولى يمكن، اكثرية يعرفون، الثانية هي الثغرة. ان شاء الله تنال اعجابكم. وهي الثغرة هسه مثل ما شفتوا ابسط دليل، هواي جربوها وهواي نجحت عندهم، بس كون انت تسويها بطريقة مضبوطة. حسابه ما شاء الله عليه، الكاسح بقى له 25، عنده 25 مخطط، بقى له 5 مخططات ويكمل الكاسح، وعنده نوفل فاخر وعنده كيمونو، وان شاء الله عن قريب راح يكمل، يفتح هم يدخل ب server ضعيف مالت فعالية اوني ويحصل درع اوني مثل ما حصل كيمونو، ويكمل عنده الحساب افضل الاسلحة وافضل الدروعة عنده. الحمد لله. هسه، ما عندي كلام اكثر من هذا. هاي الحلقة بخصوص عبوسي، لان هو قال اذا حصل تحداني، قال اذا حصل درع كيمونو وفعالية تنشرنا بالقناة، وأنا ما أخلف وعدي نشرته بالقناة. هذا ال game، هو يلعب باللعبة، قال لين هو ما عنده سلاح قوي، البوسك والكوج، ما ممكسن، فعنده هذا السلاح الرابع. هم أراويكم قوة السلاح الرابع، لأن هو راسه قالوا قويان، وصدق هو صاير قوي. ف هسه ما عندي، اترككم مع الاغنية، ولا تنسون اشتراكوا القناة واشتراكوا التعليق والاعجاب او السبب القناة. واعتذر عن الغياب، صدق عن هاي المرة طولت كلش، بس والله ظروف عندي. واشكر كل واحد راسلني بالفيس بالقناة، ومع السلامة.